بصوا، هي اتطلبت مني كتير قوي، بس بصراحة ما كنتش عايز اعملها لأسباب مختلفة. انما بقى لما اتقال لي كذا مرة ان اللي هيعملها هيبيعها، قلت على البركة، يبقى نعملها ونقول لكم اسرارها ومقاساتها وكل حركتها. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. ومفروض يعني ان الفكرة اللي هنعملها النهاردة تتعمل بخشب سوليد سويدي مثلا، يعني عشان تبان قيمة. انما انا بس هشرح لكم الفكرة وطرق التنفيذ، وخلي الخشب عليك انت. دي قطعة 26 سم عرض، وما اظنش هنستخدم طولها كله، هنبقى نقص الزيادة. بس خلينا الاول نرسم التصميم المبدئي. ده التصميم اللي رسمته كروكي كده، هحاول اسيب لكم في وصف الفيديو او في اول تعليق خط علام على 1.5، وهرسم بقى خطين متعامدين على الاطراف، وهبدأ بقى من العلام ده ارسم مستطيل 13 سم في 11 سم. ده المستطيل هعوز بقى انزل بيه او اشيله بعمق 3-4 مللي. فدي ملهاش حل غير اني استعمل الراوتر، يعني ممكن بقى مع الدليل او الجيك اللي كنا عملناه قبل كده. موضوع الحفر العمق نص سنتي ده مش مهم قوي، بس هيديها شكل احترافي جدا. فبظبط بقى الدليل على مقاس المستطيل وبقفل المسامير، وبعدين بقى بالراوتر هبدأ اكل المستطيل ده داير ما يدور الاول. يعني ممكن نعمله على مرتين 3، كل مرة 2-3 مللي. تمام كده، خلصت حفر داير ما يدور. بشيل بقى الدليل، خلاص شكرا ليه، وبثبت الخشبة في البنك بالتيب والسوبر جلو، عشان هستعمل الدليل اللي بيحول الراوتر الصغير لراوتر كبير، يعني من تريم راوتر لبلانج راوتر. استعمال بقى بنطة عادية، وهبدأ برضو انضف المستطيل بالكامل من جوه واحدة واحدة وعلى مهلي. ومش محتاج اقول لكم ان كل اسماء المعدات والجيكات اللي بنستعملها هتلاقوا روابط ليها ولشروحاتها في صندوق الوصف، فيبقى بص بصة. ولو احتجت اي سؤال او استشارة فكل وسائل التواصل برضو في صندوق الوصف. تمام كده، خلصت حفر المستطيل، ومع الصنفرة بقى واللون الغامق هتختفي كل المشاكل. بعد كده بقى في خطوة برضو مش مهمة، هعوز اعمل مجرى كده عشان اسقط فيه الظهر بتاع الحامل، يعني يكون عمق نص سنتي مثلا وبنفس تخانة الخشب. وهنقص بالمرة الزيادة من القاعدة نخليها على المقاس المطلوب، وهو 15 سنتي ونص. والحفر ده سواء بقى بالراوتر او بمنشار الطاولة براحتك، تقدر ما تعملوش وتثبت الظهر بمسامير وغيرها وخلاص، لكن انا بوصل لك الطريقة الصحيحة الاحترافية. تمام كده، قصيت الخشبة وعملت المجرى وبقى مظبوط على مقاس الظهر اللي هنركبه زي الفل. على منشار القرص بقى او حتى منشار الطاولة بسدابة بعرض 9 سنتي هنشقها بعد 4 سنتي بزاوية 35. تمام كده، الجزئين دول هيركبوا في بعض بالشكل ده كده، ومن الطرف التاني هنقصها بزاوية 25 درجة بس. تمام كده، دي الخشبة اللي هتشيل الموبايل، طولها حوالي 20 سنتي، واطرافها زي ما قلت لكم مقاسات زواياها. هلزقها بقى من تحت تقريبا على نفس سوى المستطيل، ومن فوق هلزق فيها الجزء اللي كنت قصيته منها في البداية. تبقى وشوية غيرة ونفرد كويس ونشد التيب ونسيبها تنشف شويتين حلوين. نيجي بقى للظهر اللي هيسقط في المجرى، وبعدين هنبقى نعمل رف صغير هنا كده بعرض 7 سنتي من بداية الظهر لحد ما يلمس حامل الموبايل المايل. بس قبل بقى ما نقص ونقفل محتاج اشيل الجزء اللي انا رسمه ده، عمقه 11 سنتي وعرض 3 سنتي ونص، ومعمول بشكل نص دايرة من جوه. طبعا ممكن نقصها على مرة واحدة بالاركت، او نستعمل بنطة كوباية او هولسو ونحفر دايرة ونكمل بمنشار الاركت، حسب بقى اللي تلاقيه عندك.
تمام كده، شلت اللسان الداخلي، وفي خطوة برضه مش مهمة عملت اللسان الخارجي ده نص دايرة كده. وممكن برضه بالمرة وبجملة الحاجات اللي مش مهمة ممكن نخلي الجزء ده ربع دايرة. بعد كده هنبقى ننعمها بالصنفرة أو ببنطة غسيل ربع دايرة. خطوة كمان وبرضه مش مهمة، شلت مستطيل بنفس تخانة الخشب اللي بستعمله وعلى مقاس حامل الموبايل، يعني نوع من المتانة مش أكتر. تقدر ما تعملوش طبعا وتضرب مسامير من ورا وخلاص، بس التفاصيل دي هي اللي بتدي الشغل قيمة وعمر، وبالتالي تسعيرة أحسن. فأنت بقى براحتك، أنا بقول لك إيه المهم وإيه اللي مش مهم. تمام كده، بيدخل في حامل الموبايل فت. ممتاز. اخر بقى خطوه مش مهمه برضو، هستعمل بنطه الغسيل الربع دايره اكل بقى وانضف كل الخشب بتاعي، القعده والظهر والرف الصغير، كله. ليه بقى مش مهمه؟ خايف اقول انها مهمه تقولوا الفيديو صعب. نيجي بقى لاهم خطوه بعد ما شطفنا ونضفنا كل الخشب بتاع الحامل، الا وهي الصنفره. الصنفره هي 95% من النتيجه الجيده للشغل بتاعك. اهتم بيها هتلاقي شغلك اختلف. نيجي بقى للتقفيل. طبعا هقفل الظهر في القعده، وبس عشان اضمن القائميه هستعمل الزاويه البومه في التقفيل. امسك القطعتين بالقمط واكون حاطط الغيره واسيبهم بقى يمسكوا شويه في بعض، وبعد كده هضرب كام مسمار من تحت، مسمار عادي بالشاكوش او بمسدس المسامير زي ما تحب. بعد بقى ما نشفت هلزق الحامل مكانه برضه بالغيره والقمط واسيبه برضه ينشف. كمان بقى هركب الرف الصغير بالغيره، ممكن مسمارين او بدون، يعني ده رف صغير هيشيل نضاره. عبال بقى ما ينشف الحامل هنجيب القطعتين خشب صغيرين بالشكل ده كده، هلزقهم في بعض بنقطتين غيره واسيبهم برضو ينشفوا. بعد بقى ما نشفوا، وفي خطوه برضو مش مهمه، هنحتاج نعمل فتحه كده او ببنطه مفصلات، نعمل شكل يدي الحامل الصغير منظر عملي. انا عارف ان انا قلت قبل كده انها اخر خطوه مش مهمه، بس مش قادر امسك نفسي لان الموضوع عجبني. عملت نص دايره ده من قدام، وهعمل كمان دايره من تحت للكابل، هيركب بقى عليها الموبايل ويبقى شكله كده، والفتحه دي هنعدي منها الكابل. الحامل ده هيركب على رف الموبايل هنا كده، بس هنحتاج نعمل ثقب تحت نعدي منه الكابل، ومن تحت بقى نعمل مجرى يمشي فيه الكابل عشان يبقى مخفي تحت قاعده الحامل. تمام، ادي المجرى وادي الثقب، هيعدي الكابل ويمشي تحت الحامل بدون اي اثر. بوسطن بقى الموبايل ويبعلم بقى مكان الحامل بتاعه، وهثبته بالغراء وقمتين. الفينش ده بقى يا سيدي المعلمين، اظن اللون المهجني هو الافضل في الحاله دي. تقدر بقى تشكل مجموعه الوان مختلفه ارضاء لكل الاذواق. وبعدين بقى تديها ورنيش شفاف بمسدس دهانات او فرشه. انا استعملت السبراي لانه هو حامل واحد يتيم، انما انت هتبيع منه ان شاء الله. كده الحامل خلاص. هنا مكان الموبايل طبعا بالكابل الشاحن، وهنا هعلق ساعه او ساعتين، وهحط هنا النضاره، وهنا بقى المفاتيح مع شويه الفكه او القرشين اللي اتفضلوا في جيبي، وورا هنا بحط المحفظه. الفكره دي اسمها بالانجليزي دوكينج ستيشن، يعني عشان لو حبيت تدور على اشكال تانية منها. وانتوا عارفين احنا مش بنطلب منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم. كالعاده مش هوصيكم على لايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.